السلام، شلونك غايب؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. شنو غايب؟ ايش بيك؟ اشو تفرفر بذاناتك؟ لا لا ما فرق. ابو جاسم وين؟ فوق نايم. ليش اكو شيء؟ لا لا استغفر الله. اقول لك ام جاسم. قول غايب. والله استغفر الله منك يا لساني. يقول احكي شكو. ام جاسم انا ما احب الغيبة. اي ولا النميمة، والله العظيم امي ربتني وانا طفل صغير. زين هسه شنو غيبه شنو نميمة؟ دي فهمني يا غايب. ام جاسم شكو وخليت بالي، خلنا نفتهم. صاير شيء؟ لا لا ما صاير شيء. ابو جاسم ايش بيه ابو جاسم؟ ما اقدر. احكي يا عيني، احكي شكو. ابو جاسم ايش بيه؟ يخونك. شلون؟ يخونك. يخونني؟ اي يخونك. ذاك اليوم سمعته يحكي بالتليفون ويا وحده، يقول لها حبيبتي، والله العظيم قال لها حبيبتي وناويين على الزواج. لا لا غايب، لا ابو جاسم ما يسويها، يحبني ومخلص. اقول لك يا مخلص داوود، ايش بيك انت؟ لا تكونين، كوني على قدر المسؤولية كأنثى، ان الانثى كادت ان تكون. اقول لك شنو غداكم اليوم؟ اقول لك هسه عوف الغدا، تقول لي هذا الحكي هسه صحيح؟ والله العظيم راح يتزوج عليك، والله العظيم. شلون يتزوج علي غايب؟ ولكم قعدوا؟ شلون يتزوج علي؟ اليوم اقلب الدنيا اليوم. والله اقلب الدنيا. قلبيها. إيه؟ ما يستاهل هذا، قلبيها، ليش ما تقلبيها؟ ايش حدث؟ قدر يريد يصير. يا الله. غايب؟ شلونك حجي؟ ابو جاسم شلونك؟ شلون الصحة؟ اهلا اهلا. اهلا وسهلا، ابو جاسم استريح. شلونك؟ انت شلونك؟ الحمد لله، انا اسال عليك، انا حبيت اطمئن عليك ليس الا. احيانا يكون اللا معنى اكثر معنى من المعنى نفسه. اقول لك انت جابك. اقول لك ام جاسم شلونها وياك؟ هي ادري شنو جهالي هذا بيتهم خلي يلعبون، وين يلعبون؟ برا؟ اشكرك. ام جاسم مو يمك، وين ام جاسم؟ ام جاسم ام جاسم شكري. لا ما يريد شيء، ما يريد شيء. اقول لك جابت لك ماي شي؟ كل شيء جابت لي. اقول لك ام جاسم شلونها وياك؟ كلش زينة، مرة اصلا سبحان الخلاق، اخلاق ومداريتني، وش ما اريد هي تعطيني، انا ما عندي وياها اي شيء. طبعا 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 اخلاق تبوقك هي. شو تبوقني؟ لا استغفر الله، والله ما اريد احكي، والله ما اريد احكي، بس شو اسوي؟ لا غيبة على الفاسقين. شنو فاسقين؟ يا هم الفاسقين، وشنو الغيبة؟ شوف احكي غايب احكي. وقف وقف. ام جاسم شو بيها؟ تبوق فلوس من جيبك وتوديها لامها. بوق فلوس من عندي؟ اي والله العظيم، وحتى الشيل مال الكمية ماكو الدهن، الشكر، تلمه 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 وتوديها لاخوها، البيت اخوها. ام جاسم وازيدك من الشعر بيت، الذهب مالها باعته واشترت لابوها سيارة، وانت بايسكل ما عندك. اي لك يعني صدق تحكي هذا لو تكذب علي انت تتشاقى وياي؟ انا ما اتشاقى، انا جد. انت بعينك شايف لو حاكي لك؟ لا بعيني، بعيني شفته، سيارته يتعدى علي سوى طاط طاط، قلت له شنو هاي؟ قال لي والله ام جاسم اشترت لي اياها، باعت الذهب، بالله عليك. ام جاسم؟ ام جاسم تعال، مو احكي وياك انا؟ تعال تعال، شنو هاي الفلوس الباقه من جيبي؟ انا باقه من جيبي ابوك وتعطيني اخوك. انا باقه من جيبي، انت قلت تتزوج علي ابو النسوان. يا عبد ليش؟ اي غايب قال لي. ها ما انا ما بواقه، ما ابوك، شنو هاي؟ لا انت لا لا انا ما بايقتك، شنو هالحكي؟ وقال لابوك هاي سيارة الله شايفه حتى ماكو حكي، لا ماكو حكي. والله اليوم ما تموت، والله اذبحك.